اليوم غادي نتناقشوا في موضوع التربيه الايجابيه عند الاطفال. قبل ما ندخلوا في مجموعه من التفاصيل ومجموعه من الاسئله اللي عندنا لك اليوم كوتش، ما كرهناش واحد التعريف عام لهذه التربيه الايجابيه. شنو هي التربيه وكيفاش خصها تكون؟ التربيه الايجابيه هي تربيه مبنيه على ديجا في لو تيرم تربيه ايجابيه كاين تربيه وايجابيه، ما كاين حتى حاجه سلبيه. نعم. كاين تربيه وايجابيه. دونك هي تربيه مبنيه على اسس ايجابيه، كاين غير الايجابي. نعم. على مواقف ايجابيه. ملي كنعلموا ولادنا في واحد الطريقه ديال التعامل ديالنا مع اولادنا كتكون ايجابيه اكثر ما هي سلبيه. نعم. غروسو مودو هي هذه زعما في الصفه عامه هي هذه تربيه ايجابيه. واكيد بما انها ايجابيه ونبغيو دائما نبقاو في كل ما هو ايجابي واي حاجه ايجابيه فاكيد غادي تكون مزيانه لا لينا ولا للاطفال ديالنا. نبغيو نعرفوا كيفاش يمكن لنا نربيو اطفالنا تربيه ايجابيه. باش نربيوهم تربيه ايجابيه خاص بعدا اولا الاباء والامهات شنو كيبغيو اطفالهم. كلنا كنبغيو اطفالنا نشوفوهم حسن منا كيف كنقولوا. كنبغيو اطفالنا نشوفوهم غادي متوازنين ساج زعما حكماء كيوصلوا لمناصب مزيانه كيقراو مزيان. وفي هذا باش نوصلوهم لهذا الشيء ديما كنظن ما كاينش اب ولا ام عمره ما تسائل واش خصني نعاقب، واش خصني نكون ظريف، واش خصني جو كخوا كلشي الاباء والامهات كيطرحوا على راسهم هذا السؤال. كيدير لك ولدك شي حاجه كتقول دابا اش غندير، واش نعاقبو، واش نغوت عليه، واش شويه فوالا واش واش كيفاش ناخذ هذا. كاين واحد دراسات انجليزيه هذه التربيه الايجابيه بعدا جايه من انجلترا. هما اللي بداوها في الاول، دابا كتأمم على الدول كلها. شنو هي التربيه الايجابيه علاش كتبنى؟ فعليها عندها اسس. الوغ الاساس الاول لو بيلي الاول كيف نقولوا هو خصنا نخرجوا من داك العلاقات لي رابور دو فورس، العلاقات ديال من هو الاقوى، علاقات القوه بيننا وبين الاطفال ديالنا. كنا في واحد النهار كيجي ولدك سورتو في المرحله ديال المراهقه كيقول لك انت كتقول له دير وكيقول لك لا ما نديرش، انت كتقول له لا غادي دير وكيقول لك لا ما نديرش. احنا دخلنا في علاقات ديال كنتفاداو هذه المواجهات. ولا ملي كيكونوا صغار اباء جينيرالمون كيحسبوا راسهم هما لو دومينون، هو المهيمن وولده هو المهيمن عليه. شي الا يمكن ما خصناش نكونوا في هذه العلاقه. اولا خصنا نكونوا في علاقات ديال خصنا نحسوا بداك الطفل. خصنا بعدا نعتبروه ك شخص كبير، شخص بذاته، ماشي كبير زعما فورسيمون ولكن شخص بذاته. حنا عندنا طفل بالاخص عندنا في البلدان ديالنا بالاخص في المغرب كنلاحظ بلا الاطفال ما كنعطيوهمش قيمه ديالهم كانسان. راه طفل، راه باقي صغير، راه ما كيفهمش، راه هادي. لا، حتى هو نعتبروه بلا شخص كيما كنبغيو يتعامل معنا نتعاملوا معاه وغادي يرجعها لنا مزيان. كيما نبغيو حتى حنا ما نخليوش داك باش خصنا نكبروه في واحد العالم متوازن. شنو كيفاش غنديروا هذا التوازن؟ خصنا مثلا الطفل بغى جا طلب لنا شي حاجه الاب ديالو ولا الام ديالو، هذاك لو نون سيستيماتيك. حنا عندنا هذاك لا شي مرات كتلقى راسك كنقولوا له لا وكنخليوه يمشي كتقول لا. فوالا كتقول لا. الطفل راه يمكن غادي ديك الساعه غادي يسكت، ولكن ملي غادي يوصل لواحد لاج ديال لادوليسون غادي يقول لك علاش قلتي لي لا، قول لي علاش. الوغ من الاول نولفوه بلا نحيدو. شي مره كنكونوا عيانين ما عندكش الخاطر هذا غير كيجي لا هذاك لو نون سيستيماتيك كيف كنقولوا تحيد من اللونغاج ديال من اللغه ديالنا. دونك باش نبدلوه مثلا شنو خصنا نديرو؟ غتقول له بحال دابا كانت بعدا اسي دونك نحاولوا نكونوا ايجابيين. اولا قبل ما نقول داك لا، حيت انا ام وشي مره كتقول لا هي الاولى كتخرج لي انا براسي كنقول لا شي مرات كتكون عيان هذاك كتفكر مع راسك علاش قلت لا يمكن له يدير هذه الحاجه. غتقول له مثلا بغى يدير شي حاجه كانت غير انت قلتي لا هكاك يمكن لك تقول له يمكن لك ديرها. شي مرات كيكون ممكن يدير داك الحاجه ملي كتفكر مع راسك تقول علاش قلت له لا، راه حاجه طبيعيه اللي طلب مني، غير انا قلت لا باش نتفادى المشاكل، باش نتفادى صداع الراس وباش من شي مره الا كانت لا شي حاجه ما تصلحلوش لا، ولكن نشرح له لا ها علاش ولدي قلت لك لا. نجلس معاه بشويه ونشرح له
خاصنا نعتبروه كانسان بحال شخص بحالنا ونشرحوا له، ما نخليوش غادي حوار، نحاولوا ننزلوا للمستوى ديالو، نحاولوا اننا نفهموه هو بواحد الطريقه اللي يقدر هو يفهمها بلا ما نقولوا هذيك لا، نقولوا اوليو باش نقولوا لا ما ديرش هذه الحاجه الا درتيها راه غادي تطيح، غادي يوقع لك مشكل، فهو يقدر يفهم في هذيك الساعه. تماما باش نوصلوا لهذاك. وما خاصش قبل ما ننسى ما خاصش داك الشده المفرطه. احنا ما خاصنا نلقاو واحد التوازن بين الشده المفرطه لا سيفيريتي وبين لو بيرميسيزم، زعما داك التجاوز. كاين شي دابا اباء اللي باش كيلقى راحه بالو وي كلشي داكور، كلشي واخا الفلوس كلشي. كاين واحد اخر عاوتاني كيقول لك لا، خاص لوتوريتي بلا قياس. خاصنا نلقاو توازن بيناتهم. نبغيو نتعرفوا على شنو اللي يقدر يؤدي ليه الا كانت واحد الصرامه في المعامله. وكيف ما قلنا دائما داك لا اللي كنقولوها اللي ما مبراش. علاش؟ حيت الوليدات كنظن الا شرحنا لهم غير علاش بعض المرات حتى الا كانت مشاكل ماديه في بعض الحالات تقدر تشرح ليه اننا ما عندناش الامكانيات اولي. دونك الا كبر على هذه المبادئ كنظن غادي يكون مراهق كيتفهم في المستقبل. دونك شنو اللي يقدر يؤدي ليه هذه المعامله الصارمه في بعض الحالات؟ انا على حسب ما شفت المعامله الصارمه هي كتعطي نتائج في الاول. ملي كيكون الولد باقي صغير كيكبر على الخوف تو سامبلومون. المعامله الصارمه كتولد الخوف عنده. دونك هذا الخوف غادي يبقى معاه. هذا الخوف ما غاديش يبقى، يمكن يبقى معاه وغادي يكون هذاك لونفونساج ولا بدا واحد النهار غادي ينفجر. ويمكن في السن المراهقه ما غيبقاش يخاف، مي غادي يكبر وغادي يولي قدو قد باباه في الطول ولا قدو قد ماماه، ما غيبقاش يخاف. غادي يولي عدم احترام بينه وبين والديه، ما غيبقاش يحترم داك والديه، ما غادي يبقاش. اللهم من الاول نكبروه على الاحترام المتبادل. كيف قلتي نشرح ليه شنو ها علاش وها علاش، وغادي يولد واحد الاحترام بيناتنا، غادي يبقى ديما يحترمني داك الولد. وكنظن هادو هما الفوائد الا بغينا نقولوا ديال التربيه الايجابيه. وانت كتكلمي عطيتينا بزاف ديال الاسس ديال التربيه الايجابيه، فاكيد كاينين اسس اخرى نبغيو معاك نتعرفوا عليها. تماما. دونك كاين واحد اساس واحد اخر، هو خصنا نبدلوا النظره ديالنا لهذاك الطفل. كيفاش كنشوفوا ما بقاوش اغلبيه الوالدين شي مره كيتجاوزوا، الله يكون في العون، كيبدا كيحطم ولده بحال دابا لا انت ما تقدرش، لا هذه ما درتيهاش مزيان، كيهضر مع الولد بحال دابا ما صوبش شي حاجه مزيانه كيقول له تو انكابابل دو فيغ. كتخرج لنا انكابابل دو فيغ، ولكن راه ماشي هو اللي انكابابل دو فيغ، انت ما قادرش على هذه القضيه، راه السن ديالو ما كيسمحش له، ولا هذاك الفعل اللي درتيه، ولا انت قبيح، ولا انت لا، هذاك الفعل اللي درتيه هو اللي قبيح ماشي انت اللي قبيح. هذه خصنا نردوا لها البال بزاف، حيت كنديروا له واحد ليتيكيت. الولد في الذهن ديالو كيقول انا قبيح، انا انكابابل، انا غير قادر على ندير هذا الشيء، انا لا يفو كاليفي زعما نهضروا على هذاك الفعل ماشي الطفل ماشي الشخصيه. نهضروا على الفعل اللي دار ونعاقبوا الفعل اللي دار، ما نعاقبوش هو في شخصيته. فهمتي؟ و الا كان بحال دابا شي مره الاطفال كلنا الاطفال ديالنا دزنا في هذا كيكون اون كولير معصب هذا، كنمشيو حنا شي مره كتعيا لا بونيسيون هي الاولى. لا، من التربيه الايجابيه كتقول لك ما تمشيش، ماشي العقاب هو الاول، تقرب منه. لا كونسولاسيون فواد لا بونيسيون، لا كونسولاسيون، قبطوا في يديك، خذوا بين واخا يكون احتضنوا وعرف شنو عنده. راه في بزاف الحالات غتعطي نتائج. ما كنقولش ما تعاقبوش الاطفال، الاطفال خاصهم يعرفوا بلا كاين العقاب، غير بيان سور العقاب خاصو يكون متوازن مع الغلط اللي دار. وكنظن حتى هذا العقاب هذا ما نجيوش ونعاقبوه حتى، يعني مثلا كنشوف بزاف ديال النساء كيوقعوا في هذا المشكل هذا، فولدهم كيدير البيتيز الاولى، الخطا الاول، الخطا الثاني، الخطا الثالث، كيجي واحد النهار كيدير غير واحد الخطا اللي بسيط وكيديروا ليه واحد العقاب وما كيعرفش راسو اصلا هو علاش تعاقب. تماما حميده، بصح مزيان اللي درتي هذا. كيكونوا هما كيبقاو كيجمعوا في الاخر كيصدقوا معاقبينه على شي حاجه اللي ما دارهاش، وهو كيحسب لك لا، ملي كتقول لها راه فاهم شنو، لا ما فاهمش. الولد باقي صغير، واخا ما غاديش يفهم. الا كان سورتو بين انتر لاج حتى لاج دو 12 ما غيفهمش. اون فيو دي شفنا شي دراري لي 13 ولا 13 عام ولا 14 عام كيقول لك علاش عاقبني، هو راه دار غلط، كيقول لك علاش ما شرحش ليا،
ما بالوش هو هذاك الشيء اللي دار راه غلط، وعاد تعاقبوا على شي حاجه اللي دارها شهر ولا دارها شهرين قبل، ما غيتقبلهاش وما غيفهمهاش، غادي يحس بالظلم، غيحس بالظلم، وغادي الولد داك الشيء تاثير في نفسيته، ما غيبقاش يبغي والديه، ما غيبقاش شحال من حاجه يمكن لها تاثر على نفسيته من بعد. نعم. انا اللي سمحتي لي غير بغيت نهضر معك في واحد النقطه اللي جد مهمه. بعض المرات كتكون هذيك الانتيميداسيون حدا الناس بالنسبه لمجموعه من الوالدين، مثلا كيدير واحد كيف ما كنقول واحد البيتيز كيدير احد الناس مثلا بالنسبه ليه هو اللي الطفل مازال ما عرف شنو اللي خصو يدار شنو ما خصوش يدار. هنا واش ما خصناش نجلسوا نحطوا مع وليداتنا مجموعه من المسائل الممنوعات، هذه ما خصكش ديرها، مثلا فاش نمشيو عند الناس ما خصكش دير هذه ما خصكش دير هذه، يكون واحد الكونطرا ما بيناتنا باش الا ديباسا عاد تما يكون لها عقاب. تماما هذا الشيء اللي بغيت نقول لك، خاص ولا بدا ما نكونوا ماشي غنكونوا ماشي صارمين ضد ديالها، يكون زعما الواحد سوبل ولكن في واحد الكادر. نعم. فهمتي واحد الاطار، خاص الاطار ما نخرجوش منه. نعم. انا في داخل الاطار مع اولادي انا سوبل معاهم، ولكن هذاك الاطار واحد الممنوعات، خصنا الممنوعات ولا بدا ديما القواعد ديال الدار ها هما كيتحترموا، قواعد في المدرسه نجلسوا معاهم ونقول لهم الى اقتضى الامر نكتبوهم وهما الدراري خصهم يقراوهم ويعرفوهم، ونعلقهم انا في طابلو ولا في الثلاجه كيف كيديروا بزاف الناس بحال هكا، نعلقهم ها قواعد ملي يدير شي حاجه اجي شنو مكتوب هنا، شنو كاين هنا، شفتي هذه ياك اتفقتي معايا عليها، علاش دابا درتيها بحال هكا، هنا غيفهم اكثر تكتبها ودير له بالستيلويات اللي كيعجبوه، الالوان اللي كيعجبوه، باش ديك الشيء كيلاتيغ. فهمتي باش دي ديسان كاع برسومات يمكن له هو يعبر، تعطيه يعبر بان ديسان مزيان اللي قلتيها لي مزيان، يعبر بان ديسان على هذاك الحاجه اللي ما خصوش يديرها ويعلقها. والممنوعات من الاول ديال الطفل خاصو هذه ممنوعه، ماشي توصل للمراهقه نقولوا له لا ما خصكش تخرج تجي حتى لهذه، لا ما خصكش تجي، صافي هو ولف واحد زعما لوتونومي ويدير اللي يعجبو. لا خصو ممنوعات من الاول، هذه كاينه هذه ما كايناش. الا سمحتي لي كوتش، وانا كنشوف هذه الصوره هذه، واحد الاب اللي كيلعب مع الاطفال ديالو، وواحد المشكل اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال الناس هما الاباء ولا الامهات كيقول لك ما نلعبوش مع الوليدات ديالنا، لان الا لعبنا معاهم غادي يقدروا انهم كيف ما كنقولوا يدسروا علينا، ما يبقاوش يحترمونا. في هذه الحاله هذه واش هذه تربيه ايجابيه؟ كيفاش نحافظوا عليها؟ هذه صوره مثاليه للتربيه، هذه صوره مثاليه للتربيه الايجابيه. نعم. بالعكس ملي غتلعب مع وليداتك غادي يتقربوا منك، غادي واخا كتوقع ساعات الغضب وكتوقع كل الاطفال كلهم بحال حيت الطفل بعدا علاش كيتطور، علاش حيت مازال ما كيعرفش يسير المشاعر ديالو، سي زيموسيون ما عارفش سي با لي جيري، ما كيعرفش فوقاش يتقلق، فوقاش راه باقي طفل. خصنا نعاونوه حنا كيفاش يتعلم يسير داك المشاعر ديالو ديال كل نهار، كيفاش يتصرف، كيفاش. دونك حنا خصنا نكونوا كمان عندنا لا باسيونس، عندنا بزاف ديال فوالا الخاطر نوسعوا الخاطر ديالنا مع الدراري، ماشي ولا بدا خصنا كلشي يكون هكا من الاول، كلشي راه بشويه في الاخير حنا عائله وجمع بيناتنا الحب، يعني خصنا نكونوا زعما نتفق مع حميده القضيه اللي قالت سكو خصنا نعيشوا مع وليداتنا، ماشي درنا باش نحكموا فيهم ولا باش نقول لهم دير شنو هذه، نحط ديزوردر كيف ما قلنا او ممنوعات، ولكن في هذاك الوقت من غير الممنوعات راه خصو يكون وقت ديال الحياه اللي هي زوينه. اكزاكتومون، خاص تكون حياه، خصنا ندخلوا للدار هذا ندخلوا للدار الفرح بحال هكا، ندخلوا للدار داك لا جوا دو فيفر، نقولوا وي بابا جا، ما نقولوش ناري بابا جا. لا ماشي ناري، فوالا سي سا اكزاكتومون. هذيك هي اللي حيت ما غتعطيك نتائج ا كور تيرم، ولكن من بعد ما كاينش نتائج عكسيه. وحنا كنتكلموا مهم بزاف هذه العلاقات اللي تكون ما بين الاباء والامهات والاطفال ديالهم، تكون واحد العلاقه اللي هي ايجابيه باش نقدروا نساعدوا هذاك الاطفال حتى في النمو ديالهم، ويكونوا عندنا واحد المراهقين اللي هما واحد الشباب حتى هما ايجابيين ومتوازنين، وهذه هي اللي كنظن مهمه بزاف. هذه العلاقه هذه نبغيو نعرفوا كيفاش يمكن لنا ناسسوا هذه العلاقه هذه ونحطوا لها واحد الاطار باش نقدروا نبقاو دائما في واحد العلاقه اللي على المدى البعيد. راه ما غادي الا علمت ولدي دابا راه غنعلمو على طول العمر، ماشي غير هذاك النهار. اسمح لي حميده، واحد النقطه اللي بغيت نشير ليها في هذوك الاسس، كاين ديجا خصنا حنا نعطيو المثال لولادنا.
خصنا نعطيوهم مثال. حنا راه هما المثال ديالهم، هما سي دي ميم كيف كنقولوا. الدراري الصغار كينقلوا كل شيء اللي كيدير لونطوراج ديالهم، ماشي غير الوالدين، في المدرسه، في لي غران زعما الجد والجده، الوالدين، كل شيء. وثانيا باش ما نطولش عليك، خصنا نعتنيو بروسنا، هذه مهمه. خاص الام كتكون باخص الام اللي في البيت، ولا الام نيت اللي خدامه كتكون نهار كله هي مشغوله عيانه وداك الشيء، كتدخل المشاكل ديال الدراري. بيان سور غتعامل معاهم، ولا بدا ما غتثور، ولا بدا ما خاصها تاخذ وقت لراسها. الام والاب ياخذوا وقت راسهم بيناتهم، لو كوبل، باش حتى الطفل يحترم داك لو كوبل. ماشي ماما وبابا لا ما عندهمش الحق، انا الاول خاصني ندوز ديما انا الاول. لا، ماما وبابا بعضياتهم كيهضروا جالسين في بيتهم كيهضروا، هذا ما عنديش الحق انا ندخل. عندهم الحق يكون عندهم وقت ليهم هما. ماما كترتاح، ماما كترتاح، ما عنديش الحق نمشي فهمتي. هادو هما من ضمن القواعد اللي والاباء خصهم ياخذوا الوقت راسهم، سبور، شي حاجه بوغ ديمينوي، حيد داك لو ستريس. ملي كتكون الانسان مزيان في شخصو راه كيتعامل مزيان مع اولادو، ماشي واحد مكهرب وكيزيد يتكهرب مع اولادو حتى هو. اكيد اكيد. ونبقى نتكلموا على هذيك العلاقه وكيفاش ناسسوا هذيك العلاقه. الوغ العلاقه كاين واحد الاسس ذهبيه اللي بغيتي اللي يمكن نقولوا باش نخليو علاقه مزيانه بين الاطفال والابناء. اولا خاصنا نفرقوا كيف قلت قبيله بين الطفل وافعاله. الطفل ماشي هو الافعال ديالو. دونك كون جو مي نبغي نعاقب، ما نعاقبش الطفل، نعاقب الافعال ديالو. مي نبغي نهضر ما نقولوش انت هذه انت هذه هضرنا عليها. دونك ثانيا وضع القواعد كيف قلنا من البدايه. من البدايه خاص ديك القواعد يكونوا واضحين. زعما هادو عندي واحد 6 ديال النقاط اللي خصهم يكونوا في. النقطه الثالثه هو التعبير عن الممنوعات، ولكن بطريقه ايجابيه. ما نقولوش ما تغوتش، لا، هضر بشويه. ما نقولوش ما تجريش، لا، تمشى بشويه ولدي. ما تستعملش الميم، ما تستعملش الميم، وما تستعملش لو لونغاج. كيقولوا لو لونغاج ني با انوسون كيف كنقولوا. لو لونغاج ديالنا راه هو كل شيء. اللونغاج ديالنا اللي كنخدموه هو اللي كياخذوا ولادنا. نردوا البال من اي كلمه غادي نقولوها، اي كلمه غنخرجوها من فمنا. جو سي صعيبه باش ترد البال 24 سور 24، ولكن نحاولوا اي حاجه فؤاد ما نخرج السلبي نخرج الايجابي. ما نخرج السلبي من فمي. رابعا هو معرفه جيده بمشاعر الطفل. خصنا نعرفوا نقراو نشوفوا دي زيميسيون، نشوفوا كيفاش كيشعر هذاك الطفل. راه ماشي بحالنا، المشاعر ديالو مازال ما تطوراتش باش تولي بحال المشاعر ديالنا. حنا كنقدروا تكون مقلق وكتضحك للناس في وجههم، كتقدر هو لا ما كيعرفش هذا الشيء. دونك نعرفوا شنو هو هذه المشاعر ديالو ونتقربوا منه باش نعاونوه كيفاش يتعلم يكبر حتى هو ويتعلم يجري مشاعره. الخامس نقطه هو ما نشوفوش اي حاجه دارها الطفل نويوها احنا خايبه. فهمتي؟ ماشي اي حاجه فوالا، ماشي اي حاجه دارها راه يفي ان كابريس كيف كنقولوا، ما عرفتش العربيه كيفاش نقولها، كيتفشش لا راه يفو مو مانيبولي، كيدير هذا الشيء باش يضغط عليا. لا، راه شي مره هو هذاك الشيء اللي عرف، ما كيديرهاش بالاني. نعم. دونك النقطه السادسه هي الليونه في التربيه. خاصنا نكونوا كوميم لينين. انا واحد الوقت كانت التربيه كيقول كل شيء لا، خاص لوطوريتي، خاص. كان واحد في السبعينات في الثمانينات كل شيء كيقول لك لا لوطوريتي خاصنا. لا، دابا رجعنا لليونه في التربيه. ما بقاوش داك اون ني با لا بوغ زعما حنا ماشي هنا باش نعذبوا ولادنا، حنا هنا باش نعاونوهم وباش راه طرف منا. دونك اون ني با لا باش نمشيو ضدهم، خاصنا نمشيو معاهم. اكيد وحنا هنا نعاونوهم باش تكون عندهم واحد الشخصيه اللي هي قويه، باش نعاونوهم انهم يواجهوا الحياه.